أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. له ملك السماوات له ملك السماوات له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم
المستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير